سؤال الحقيقة مهم هنا اللي هو detection of maternal antibodies in the fetal blood that had been attached to fetal cells. يعني الفيتال ريد سيلز متشبك عليه antibodies وعاوزة detect دول. بيبقى accomplished بأني نوع من الاختبارات دي، ال indirect Coombs test ولا direct Coombs test ولا radio immune assay ولا Rosette test ولا enzyme linked antiglobulin test. عشان نحل السؤال ده صح لازم نفتكر ايه بعض الاي بي سيز في الاميونولوجي اللي كانت في الدايركت والاندايركت كومز تيست، اللي هو كان ايه لما تبقى الار بي سيز متحده كده اهوت مع الانتي بودي شابك عليها كده اهوت، كل اللي محتاجه ان انا احط ايه انتي هيومن جلوبولين ويروح ممسك لي دول، ما هم جاهزين اهم عليهم الانتي بوديز راكبين، يروح ممسكهم في بعض وحصل الاجلوتينيشن. لكن لو حطيت الانتي هيومن جلوبولين ده هنا اهوت مفيش حاجه على سطح الريد سيلز عشان يشبكها، مش هيحصل حاجه. يبقى لازم اضيفه هنا ومعاه ار بي سيز عشان يحصل عمليه الاجلوتينيشن. فلما الانتي بوديز تبقى في البلازما بس، ده انا محتاج اندايركت كوم تيست، محتاج اضيف دي وبعد كده ودي اللي هو الاخضر ده والاحمر انتي هيومن جلوبولين وريد سيلز عشان يحصل اجلوتينيشن اندايركت بروسس. لكن الثانيه لو هي جاهزه الريد سيلز عليها الانتي بوديز، مجرد ما اضيف ده يحصل ايه على طول اجلوتينيشن، تسمى دايركت كوم تيست. فهذا الاختبار يعني خلق عشان الايه لما يبقى فيه انتي بوديز ماتيرنال انتي بوديز اتاشد للفيتال سيلز جاهزه عليها على الريد سيلز، مجرد ما اضيف الانتي هيومن جلوبولين يحصل ايه اجلوتينيشن، تسمى دايركت كوم تيست. وبنفكر تاني ان هو لما هي تبقى الماتيرنال انتي بوديز على الفيتال بلاد، كل اللي محتاجه بس اضيف الاخضر ده انتي هيومن جلوبولين يروح عامل لي اجلوتينيشن. ولكن لو هي في البلازما مش اتاشد للريد سيلز، دي محتاجه اندايركت كوم تيست، محتاج اضيف ريد سيلز واضيف الاخضر ده كمان اللي هو انتي هيومن جلوبولين في الرسمه يعني اخضر، يوم يحصل اجلوتينيشن. بقت اندايركت رياكشن. ده معناها ايه؟ الانتي بوديز بس في البلازما مش مترصعه على الريد سيلز. لو مترصعه على الريد سيلز يكفيني دايركت كوم تيست اهو، ده على طول يشخصها على طول. فالاجابه هنا هي كانت دايركت كوم تيست، هو الاجابه لسؤال الماتيرنال انتي بوديز الاتاشد على الريد سيلز بتاع الفيتس ازاي اديتكتد وهي عليها الانتي بوديز بدايركت كوم تيست. most relevant feature of ectopic pregnancy is هو اذا ذكر الاكتوبيك pregnancy الحقيقه ذكر البين. يعني اول حاجه امينوريا وفينتنج وفاجينا بليدنج بيلفيك ماس، الكلام ده ثانوي جدا جنب بين بتاع الاكتوبيك بريجننسي، لانها في مكان التيوب مع الاسترتش بتاع غالبا في الفالوبيان تيوب بتبقى مع النمو بتاع الامبريو في منطقه مش نورمال، بيشد عليه يعمل بين جامد جدا. فبيلفيك بين الحقيقه يعني the main manifestation وبتدخل في الديفرنشال بتاع acute abdominal pain. هنا عندي which one of the following statement is correct regarding the definition of neonatal death. النيونيتال death ده defined بانه death خلال اول 28 يوم، اللي هو ده definition، ما فيهوش اراء، ما فيهوش فلان رايه لا ده definition معين. النيونيتال death في اول 28 يوم بنحسبها، ده statistics وصحه عامه وبابليك هيلث، فهو حاطط 21 وإذا كل ده غلط الإجابة اللي هي أول 28 يوم. طيب الحاجة اللي هي بعد كده عاوز أبص عليها اللي هي 64-year-old woman presents with severe epigastric pain radiating للباك. يبقى واحدة ست عندها 64 سنة عندها severe epigastric pain radiating للباك. وفي فوميتنج وبروفيوس فوميتنج كمان عندها جامد جدا. بين ابيجاستريك واصل للباك، دي تفكرني ببانكرياتايتس. نشوف طيب فوميتنج يمشي مع سيرم اميليز في السماء، هو حل المشكله من الاول. الاميليز عالي. her initial Glasgow pancreatitis score is 2. يعني ده سكور بيتعمل زي الجلاسكو كوما سكور في للبنكرياتايتس سكور بيتحدد بيه البروجنوسيس. الحقيقه دي طبعا not so good. An initial ultrasonic scan shows gallstones in the gallbladder and dilated common bile duct. يعني ناقص يقول لي acute pancreatitis gallstone
وفي في الكومن بايل داكت، والاميليز عالي، ابيجاستريك بين رادياتنج للباك. ده وصلنا للتشخيص انها بانكرياتايتس. بس فجأة كده لقينا الريسبيراتوري ريت فجأة بيعلى يوصل 30. خدوا بالكم بقى من الكلام الكبير. والاكسجين ريكوايرمنتس عمالين نزود فيها، بنزود، وصلناها ل 40% فراكشن انسبايرد اوكسجين. وشيست اكس راي بينت لنا bilateral alveolar infiltrates. What is the most likely complication هنا of acute pancreatitis in this case؟ يعني معلش الصيغه بتاعتهم غريبه شويه، لكن بنتكلم على السؤال واضح. هي الموست لايكلي كومبليكيشن اللي حصلت في العيانه دي؟ acute pancreatitis، اميليز عالي، epigastric pain، راح للباك جول بلادر، وفجاه تاكيبنيا والفيولر انفلتريتس، وعمالين نزود فراكشن انسبايرد اوكسجين برسنتج، بنزود فيه. دي تيبيكال حالة adult respiratory distress syndrome اللي بتبقى مشهور فيها جدا اللي بتحصل في الديساستر زي البنكرياتايتس والتروماتولوجي العنيفة وفي الانفكشن. يعني بتحصل مع كونديشنز كتيرة قوي ان بيحصل ريليس اوف ميدياتورز، وبص اثرت على الالفيولار بيزمنت ممبرين، بيحصل فيه انفلاميشن شديد يمبيد الجيزيوس اكسشينج، وده بيبان على هيئه الالفيولار اكسوديت اللي ماشي مالي اللنج. بس مش ده اللي بيشخصها الحقيقه، ما دي في حاجات شبهها كتير يعني ممكن نلاقي، لكن اللي بيشخصها قوي ان عشان المضروب العمليه المشكله في البيزمنت ممبرين، ادي الالفيولاي وادي المشكله في البيزمنت ممبرين اللي فيه الاكسجينيشن بيتم وبتاع البودي. فاللي حاصل انا المفروض كل ما ازود الفراكشنال انسبايرد اوكسجين، كل ما يزيد الاكسجين هنا اهوت، ادي الاكسجين اهو O2 اهو، لما يزيد هنا اهوت المفروض ده ينتقل في الوضع الطبيعي ويعلى كمان هنا اهوت في البلاد. يقول لك فيلير ان انا ازود البلاد ليفل اوف اوكسجين بان انا ازود الفراكشنال انسبايرد اوكسجين اللي بيدخل ده اهو، هو ده فراكشنال انسبايرد اوكسجين. ده فيلير ان انا اعلي ده بعد ما ازود الفراكشن انسبايرد اوكسجين، ان انا اعلي السيرم او البلاد اوكسجين، ده معناها في خلل وديفكت فين؟ في عمليه الديفيوجن بتاع الجازز خلال الالفيولار بيزمنت ممبرين نفسه. ودي الحقيقه فيتشر موجوده في الكوفيد 19، لو تسمعوا عنها وتاخدوا بالكم هتلاقي الفيتشر دي انه ده بيأثر على البيزمنت ممبرين بتاع الالفيولاي. ولذا هنا في الادلت ريسبيراتوري ديستريس سندروم الفيتشر الرئيسيه طبعا بنلاقي الهايبوكسيميا الجامده، بنلاقي التاكيبنيا، الالفيولار انفلتريتس بالشكل ده. ولكن الكلمه الخالده فيه اللي هو الفراكشنال انسبايرد اوكسجين، لما نزوده ما يعليش الارتيريال اوكسجين ليفل، معناها في ديفكت هنا مانع وصول الاكسجين للدم. وطبعا بالحاجات الفيشر الرئيسيه ان الهارت سايز بيبقى within نورمال، لانها مش هارت فيلير. الهارت فيلير ممكن يديني باكيوت بالمونري ايديما واعراض مشابهه شويه، فلازم يبقى نورمال هارت سايز او ما فيش هارت فيلير عشان يكمل الديفينيشن. فهذه الأعراض أعراض بنكرياتايتس نعم، ولكن it has been complicated by adult respiratory distress syndrome or ARDS اللي فيها فجأة كده بقى تاكيبنيا والأكسجين يوطى، bilateral alveolar infiltrates، والأهم والأخطر failure to increase the arterial oxygen by increasing the fractional inspired oxygen. هو كده السؤال ده كان يكمل لو قال وصلنا ل 40% ومش محوق، مش بيعلي الارتيريال اوكسجين. دي تيبيكال حالة adult respiratory distress syndrome. هنا السؤال بيقول في الميد لاين لاباروتومي في الاوبريتنج روم، يعني the patient في حالة small bowel obstruction اتأكدت بالسي تي سكان. Before the start of the operation you are asked what layers from superficial to deep layers في الابdominal wall would be cut through during midline laparotomy. يعني هو سؤال اناتومي وجراحة سيرجيكال اناتومي. انا اثناء عملية لاباروتومي midline laparotomy في حالة هنا هو كانت small bowel obstruction، وتأكدنا ان دي بالايميجنج small bowel obstruction وداخلين بميد لاين laparotomy. اللايرز بالترتيب دي حاجة ما فيهاش يعني يعني فكرة او رأي، ده ترتيب معين اناتوميكال
الا وهو ايه؟ اللي هو في الميد لاين لاباروتومي بيبقى السكين اهو، وراه السبكوتينيوس فات ودي رسمه ليها، والسكارباس فاشيا، بعد كده لينيا البا، ترانسفيرساليس فاشيا، اكسترا بيريتونيال فات، والبريتونيوم بعد كده. فانا لو هيتقطع هنا اهوت كده اهوت بمشرط في اللينيا البا، قصدي في الميد لاين لاباروتومي، بندخل نخترق في السكين، وبعد كده السبكوتينيوس فات، وبعد كده السكارباس ايه فاشيا هنا اهوت، وبعد كده اللينيا البا بتاع الريكتاس، وبعد كده ترانسفيرساليس فاشيا اهي، وبعد كده اكسترا بيريتونيال فات بيبقى موجود، والبيريتونيوم في النهايه. فهذا الترتيب يعني ترتيب اناتومي لازم يبقى ايه معروف عندنا بالصوره والتصور، ولذا فترتيبهم ان هو حاطط حاجات ملخبطه كتير، ولكن الترتيب سكين، subcutaneous fat, scarpus fascia, linea alba, transversalis fascia, extraperitoneal fat and البريتونيوم بعد كده. هي دي اللايرز اللي بندخل عليها لو بنعمل ميد لاين ايه لاباروتومي. بهذا الترتيب اقفوا قدامه شويه ايه واحفظوه كويس عشان ايه تبقوا متقنين لحياتكم العمليه ولاجابه ايه هذه الاسئله في امتحان الامتحان. ونشوف ايه السؤال القادم مع بعض بإذن